صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير. المهم، هذا الفيديو هذا كنعاود لكم من مورا الفيديو اللي قبل العيد. قبل العيد كنت في مرتيل ومن بعد مشينا. المهم، شاركت معكم فين مشينا ودابا رجعت لمرتيل. غادي نشارك معكم مرتيل قبل العيد ومن مورا العيد. المهم، دابا غادي نمشيو نفطروا. قال لك كاين شي قهوة هنايا مزيونه، اول مرة غادي نمشي نفطر عندهم وغادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله. المهم، مشينا فطرنا في هاد القهوة هادي. عنده الفطور مزيون، ما بهشي، يعني كيعمل لك فطور كيف ما بغيتي. عنده مثلا شمالي، فاسي، كازاوي، سوسي، ميريكاني، اسبانيولي، كيف ما بغيتي كيعدلوا لك. غير المهم، اللي بغيت نقول هو ان واحد الغلا في المغرب، واحد الاستغلال بزاف بزاف بزاف. هاد الناس هادو ما عرفتهمش انا واش ما كيرجعوش الحسابات ديالهم، واش ما كيخافوش الله، واش كيقولوا مع عقلهم غادي يعيشوا غير الصيف صافي. بزاف واحد الاستغلال، كاين استغلال في المغرب بزاف وكاين الغلا بزاف بزاف بزاف. انا شخصيا جبرت غير الحوت اللي هو حوت الگامباس، جبرتها في تطوان بالضبط في واد لاو، جبرتها كتعمل 30 الف فرنك، يعني 300 درهم. وفي ماربيه جبرتها كتعمل 10 الاورو، يعني 100 درهم. يعني كنهضروا على ماربيه في اسبانيا وكنهضروا على المغرب، راه لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. المهم صافي، هنايا جلسنا فطرنا هيدا مع العائلة شويه. المهم، اللي بغيت نقول هو هاد الناس هادو والله العظيم اذا ما كاينش ال contrôle، ما كاينش ال contrôle نهائيا في كل شيء. كل واحد كيعمل اللي بغا، البياع والشرايه كيعملوا اللي بغاو. كل شيء كنبداوها من، يعني من، اش غادي نقول لكم، من مول الخضر اللي كيبيع الخضر حتى مع فلاين، كل شيء فحال فحال. استغلال، الشفره، زيادة الاثمنه، كيقيو راسهم بانهم نساو يردوا عليك الصرف، كيردوا عليك زعما الغلط وهما عارفين راسهم انهم داو لك ديالك. القهوة واصله ل 20 درهم في المغرب، ما كايناش في اوروبا. يعني كنمشي لاوروبا كنشرب القهوة اورو 20، اورو 30، يعني نقولوا 13 درهم، 14 درهم. زعما بزاف بزاف، ما فهمتش. كنحسوا براسنا بحال الا حنايا ماشي، زعما ماشي حنا في المغرب، هو مغرب ولكن ديك الاثمنه وداك الشيء بحال الا حنايا ما عرف شي دولة اخرى، ما عرف ما كايناش واقيلا على الكره الارضيه. حشومه عليهم هذا الشيء بزاف، الغلا والبشر. يعني بنادم ماشي، ما كاينش شي واحد كيقول لك زعما او بزاف، لا، الناس ماشية تابعاهم كتعاند، كلشي كيتعاند، كلشي قهاوي مطرطقين. ماشي هذا ما كيدلش على ان الانسان عنده الفلوس، لا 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 لا. ايوا حنا جينا لمرتين عند اختي الحبيبه، اختي العزيزه، اختي الغاليه، اختي الكبده. عطت علينا يا اختي على الميريندا يا اختي، وهاد الجلسة وهاد الحلو وهاد الوجه اللي خطيكم. قولوا امين. امين. مرحبا بك اختي، نهار كبير هذا اللي جيتي لعندنا. الجنة يا الحبيبة ديالي. المهم، هذا كان غير بين قوسين وصافي، لان هذا الشيء ما كيزيدش يشجع بنادم على انه يرجع اكثر للبلاد ولا لان السياح يجيو اكثر للبلاد، لان داك الشيء demasiado بزاف بزاف بزاف، زادوا فيه لواحد الدرجة ما تصوروش قداش صراحه. السلام عليكم يا حاجة فاطمه، شكون توحشنا. لاباس عليكم؟ بخير؟ من مدينة مارتين الرائعه. الفيديو غنعدل لكم ان شاء الله. المهم، هنايا كان هاد التصوير هذا قبل العيد. شوفوا كيفاش الدنيا خاويه، غزاله الدنيا، فنه صراحة الله. انا هبطت نهار 22 9 لان كانت عندنا العطلة حنايا قبل هنايا، فكانت باقي بزاف الدول باقي ما شبروش العطله، منهم المغرب كانت حتى هي باقا ما شبرتش زعما كان العطله. فصراحة الله تمتعت بزاف في هذيك جوج سيمانات قبل، لان كانت الدنيا كيفاش كتشوفوا خاوية وغزاله غزاله غزاله غزاله. انا ما كيهمنيش المحلات يكونوا مفتوحين ولا بيع شرا، داكشي عندي زايد ناقص. هو ان المهم الانسان كيتمتع وكيشوف الدنيا بعدا كيشوف شي حاجه، كيشوف ماشي فحال ما كتشوف والو. المهم، جبرت محل واحد اللي مفتوح هنايا، غادي نشوفوا شنو عنده هنايا. بخرات، كاين العود، كاين كولونيات، كيعمرو هنايا كولونيات. باقي حتى مورا العيد ان شاء الله غادي كيحلو. المهم، في هاد الساعة باقي كلشي paquetado. شوف صافي، هنايا هذه ال feria د مارتيل. كيفاش كنعرفوا دائما كيكون تما ال feria كيعملوا فيها المعرض. كانوا ديك الساعة باقيين يلاه كيوجدوا داكشي، كان غير هاد المحل الوحيد اللي مفتوح. المهم، كانت الساعة اول حاجة كانت الساعة مأخره، وكانت هاد الليلة هادي كانت ليلة العيد. يعني غدا غادي يصبح العيد، فبزاف الناس كانوا شادين، كاين اللي مشى بحالو لمدينتو. كيف كنعرفوا ان تبارك الله مرتين كيكون فيها كيجيو لينا الناس من جميع انحاء المغرب، كيحلوا تما كيخدموا تما ديك شهرين الصيف، ولكن ماشي خدمه، راه هذيك شفرة كيشفروا عباد الله بزاف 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 بزاف. ديك الاثمنه اللي عاملين بزاف، راه هذيك الاثمنه اللي عاملين هما انا قارنتها بالاثمنه ديال المطار اللي كاينه في وسط المطار. ملي كندخلو نجوزو الاجراءات وكندخلو ال shopping free، تما فين لاحظت كاين ديك الاثمنه هذيك غاليه، كتحس براسك انت بانك ما عارفين ماشي في المغرب. يعني علاش؟ ما عرفتش علاش كيزيدوا في هاد الاثمنه هادي، ما عرفتش علاش زايدين في هاد الشيء هذا، ما عرفتش فين باغيين يوصلوا، وما عرفتش علاش ما كاينش الرقابه، والله ما عرفت علاش. السلام عليكم. هذا النهار الثاني في مرتل. نهار البارح ما كملتش عليه في الليل، صافي مشينا تعشينا وجلسنا تهودنا مع العائلة شوية وما صورت والو. دابا غادي نمشيو ان شاء الله للبحر. اليوم العيد في اوروبا، حنا هنا ما كاينش العيد، حتى غدا ان شاء الله. غنشارك معكم بحر مرتين كيفاش عامل. شوفوا مرتين دابا كيفاش خاويه، كلشي شد، مشاو شي عيبه حق اللي بغا يصطاد ويتبرع هو يجي دابا، ياك؟ الله الا كلشي خاوي، باقا الطريق خاويه، كتعمر الدنيا، ما تبغاش فين تنزل حتى الطوموبيل ديالك. وعرفتوا الدنيا عامرة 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 بزاف. ديك العموريه كتحيد لك الكانه انك تخرج اولا تهز الطوموبيل تقول غادي نمشي لشي موطع، ولا تقول غادي نتنقل مني هنا لهنا، غادي نمشي لطنجه مثلا ولا غنمشي، كتندم لان الدنيا عامرة بزاف بزاف بزاف، عامرة بزاف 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 كثر من اللازم. راه لا اله الا الله، الشمال شنو هز، والله العظيم هز ديك البشر كامل. يا ربي السلامه، الله يخرج الامور بسلام وصافي. بزاف البشر، كتحس براسك انت ماشية كتخلف وكتخلف، يعني انا كيجيني هكذا بحال شي كيخلف فوق شي، ما كيبقى لك خطر لا انك تدور ولا انك تمشي تاكل شي حاجة في شي موطع ولا انك تبحر البحر. مهم داكشي بزاف وصافي. البحر تينا كتعوم لصق فيك بنادم، تينا جالسة بنلصق فيك بنادم، المضال حدا المضال، ولادك اذا مشاو حتى ضاعوا ما غادي تجبرومش، انتينا كتهضر واللي جالس حداك كيسمعك شنو كتقول. القهاوي خصك الا مشيتي شي بلاصة تبقى تستنى 2 ساعات، 3 ساعات. المطاعم كذلك ومثال. زعما ما فهمت والو صراحه، داكشي زعما غريب. شوفوا الدنيا كيفاش خاويه، شوفوا البحر، حوايج كلشي مشدودين، البحر بحال كليناه غير حنايا وشي جوج الناس. الله، باقي الديور هادو اللي كيتكراتوهم باقيين مشدودين، وابتداء من يوم السبت يبداو، ياك؟ يبداو السبت ثاني. ولا بحال والو يحلوا العيد في العشيه، صافي بدا الحركه. باقي ديك نهار العيد كاينين. ياك؟ ايوا شوفوا مرتي هنايا بوكيديس ولا لادو؟ لادو ما هادي هنايا كنجلسو فيه، هنايا كنجلسو، هنا كنا في جالسين. السلام عليكم، لاباس عليك؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. ما دخل الشاطئ، قالت لي اختي هذا موطع ديالنا نمرة 5 كيجيها قريبة على الدار، قلت حنا كندخلو هنايا نمرة 5. كل مطاعم لهم الرقم ديالهم، ما كيدخلوا كيجيهم قريب على الدار. شوفوا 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 الدنيا خاوية كتصفر، parece mentira، والله العظيم اذا parece mentira. شوفوا، عرفتوا هنايا كتجبروا ما عندكم شي فين تنزلوا، حتى عرفتوا الشبكة د الحوت حتى هي معيده، ما كاين حوت. واه تصور انا كتعجبني الدنيا خاويه، كتحمقني الدنيا خاويه، حق الله كنتمتع في الدنيا خاوية اكثر ملي كتكون عامره. كتكون عامرة ما كيبان لي والو. الله، ودابا تخيلوا معايا غير هذا المنظر هذا، عرفتوا ما كيبانش البحر، ما كيبانش هادشي هذا. طبعا التصوير كان قبل العيد بحال اللي قلت، قبل العطلة المدرسيه. يعني شوفوا كيف كيبان لكم البحر، كيبان لكم الناس، كتحس براسك كتشم الماء البحر. يعني مستحيل انك تجلس في هاد البلاصة هادي من بعد في العطله، يعني مستحيل. صباح الخير. عيد مبارك سعيد. وصافي، هنايا ختمتكم بهاد ال Paseo Marítimo de Marbella فاش كنا مشينا اسبانيا. سبحان الله، واحد الفرق كبير بيننا وبينهم بزاف. عاد حتى هما بزاف بهم، حتى هما كيجيو عندهم السياح، حتى هما اسبانيا خصوصا ال Costa del Sol الناس كيجيو لينا من جميع انحاء العالم كيجيو، ولكن هما براسهم مفرشين للسياح، كلشي مكونترولي وكلشي يعني فحال كنقولوا حنايا كلشي كيجوز من تحت المجهر، ماشي فحال حنايا. زعما بزاف داكشي هذاك اللي عندنا في البلاد، غير الله يهديهم وصافي.